راني عطيتكم كلمة شرف باللي ما نخلي حتى جزائري في المؤخرة، لا عنابة ولا قالمة ولا سوق هراس ولا تبسة. إن شاء الله ما يضربوناش بعين فقط. يعني عيونهم كلها في الفوسفات نتاع بلاد الحدبة وتبسة، لأن بالقفزة النوعية نتاع القطار، وكان فيه تردد منذ سنوات وسنوات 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 في استغلال المنجم تاع بلاد الحدبة، لأن في القطار ما كانش، والمرور في شاحنات فوسفات في الشاحنات يلوث البيئة ويلحق مدار تنفس وغيرها للمواطنين. حلينا مشكل، درنا كله أدرك أغلبها أنفاق وسكة حديدية تجتنب كل المدن. وسنصل بحول الله، سنضرب إنتاجنا تاع الفوسفات في 5 إن شاء الله. أنا فاهم وراني جزائري، ماني جاي من المريخ. الجزائر بدأت تتمس وتمست وفقدت التوازن تاعها، وكانت عرضة لكل الرياح. يوم قضاو على الطبقة الوسطى نتاعها، la classe moyenne، نحطموها، حطموا la barre stabilisatrice تاع الطوموبيله، تقدرش تمشي سويه. كسروا المعلمين، كسروا الموظفين، كسروا هذه، كسر هذه، كسر هذه، تصبح فيه طبقة تاع البؤس والطبقة الكافرة بنعمة الله. هذا يدير طابور من 5 تاع الصباح باش يصح له sachet تاع حليب، وهذاك عنده الطيارة تاعو واجدة، بغى يمشي يحضر في سهرة في باريس، يركب الطيارة تاعو على 9 ويرجع كيما حب، طيارته خاصة. هذه الجزائر اللي خلوها لنا قنبلة مؤقتة. هذا مستملحات ديال الفيديو. كرغولي البائس، شكون اللي حاكمك؟ عمو تبون. كنقولش مؤخره، كنقولوا المرتبة الاخيره، الطاولة الاخرى، كنقولوش مؤخره، خير عيب. Anyway، كرغولي بائس، مالك ناشط بالعقوبات اللي عطاو المغرب، كاف اللي عطات المغرب، ناشط. واش صورتي؟ ها راه باقي مساليناش، راه بقى طاس، بقى نمشيو طاس. حنا عارفين هذاك الكاف راه نتوما اللي سارقينو، نتوما اللي خاطفينو، ماشي القجع. حنا عارفين كنتو باغي تخسروا داك النهائي ديال كاس افريقيا، حنا كنا عارفينو. داكشي علاش المغرب كارما الجو، ما عندنا ما نديرو بمشقوف. حنا كنشوفو في المشقوف ديال كاس العالم، هذا ديال افريقيا راه ما ساويش بحال ديال كاس العالم. ما علينا، بائس ديس فراسك عمك تبون عطاه الفلوس لتونس، فراسكش؟ ها هي يلا حضي المغرب وحضي العقوبات ديال الكاف وحضي وحضي وحضي، وبقات هذاك حساب لك المغاربة راه غيتجروا راكم، ها وغنبداو نتعاطاو على هاد العقوبات ما العقوبات وغندوروها للقجاع. لا لا، هذاك الفيلم ديالكم عايقين به. دابا ملي شافوا راسهم هادشي ديال بوليزاريو ميريكان ومستشار ديال ترامب جا والقضية حامضه تما، قال لك صفاو ثلاثة المغاربة في الحدود، وباش عرفناهم حنا مغاربه؟ حطوا ما يثبت. بغيتو تدوخونا؟ نحن لا ندوخ. كرغولي مضبع، المرة الجاية ملي تبغي تفرح سير ضرب واحد الدويره في دربكم وشوف اش واقع، ها وشوف معاش غتوصلك النوبة باش تاخذ واحد الخنشه ديال الحليب. عاجي يهضر على سيادك المغاربه. بانو كرغل ملي شافوا القضية ديال غار الجبيلات، ها تفضحات تفرشات، والاعتقال ديال داك الخبير ديال، ماشي اعتقال هو اختطاف، قال لك السيد غبر طار ما عرفوه حي ولا ميت، حيت فضحهم. تبون بغا يدير في هذيك اللعبة ديال زكاره في المروك، والمروك رابع عليك العالم الاول، كيتك انت اللي باقي لاصق في العالم السادس. زكاره قال لك في المغرب بغى يخلي البصمة ديالو غار الجبيلات وغنستثمر في غار الجبيلات وبلا المغرب. والله لا هزيتي منو بالا بالا هي الاخرى، والله لا هزيتيها. فاش هي بيني وبينكم راه. ديما كنطرح على راسي السؤال، كنقول كيفاش المغرب عندو النص في ديك الثروة وساكت عليها. قول لي راه الحديد فاسد اللي تم ما خدامش. كيفاش فرنسا مشات وخلات ديك الثروة الهائله؟ ما يمكنش. وكيفاش فرنسا بغات تعطي الارض لذاك الوقت ترجعها للمغرب وبغار الجبيلات ديالها بكل شيء؟ ما يمكنش. فرنسا قطعت لك الارض وترجعها لك. قولي لي راه كانت عارفه داك الحديد ما فيه ما يتلبق، مشات برك تهبش على الارض الغاز والبترول. وديك الساعة الحديد راه عندك الحديد راه فين يبان الغاز والبترول، راه البداية ديال العالم، كلشي بدا كيبني. ديك الساعة الحديد راه ساوي، هاد الحديد راه غلا من الذهب داك الوقت. والمهم سمعوا البؤساء اللي باغيين يدوخوكم بينا والعقوبات، ما العقوبات وفين الكولاسه والقجع. صافي هانتوما عطيتو السيد براءه بلا ما تحسوا، يبرئوه ويتهموه. الله يسر. وحتى راه صعيبة تكون ساكن حدا مسطي وحق الله. دابا بغاو يلهيونا بحقه ما حقه. ثلاثة المغاربة صفاوالين، وباش عرفناهم حنا مغاربة؟ ها هي شي مغربي نمشي عندكم تما راه سرو في غادي لجهنم، غادي عاد عزرين برجليك. هادي في حاله ما كنظنش مغاربه، المغاربة مابقاوش يدوروا جهتكم، فيكمش الثقة. الكرغولي يديروا قدامك ما ديروا وراك، وما تمشيش عندو كاع. اش تمشي دير عندو؟ فقير حقير، اش تمشي دير عندو؟ لاقي هو ما ياكل بعدا باش تمشي تخدم معاه. راه هو ما لاقي ما ياكل، هو راه شاد الصف على خنشه السميد الفراجه في رمضان المقاتله. غيولي بنادم شي فوق شي الله يسر. رمضان قريب، زائد تهمه تكون عندك بودي زايدة ديال الزيت، الحبس 15 عام. علاش؟ قال لي مخو. عاودي الله يعز المغرب وخيرات المغرب، والله ينصر سيدنا اللي رافع لينا راسنا الفوق، والله يحفظ المغاربة فين ما كانوا. وانتم يا البؤساء غتبقاو من ورانا كتنبحوا بحال الكلاب. حنا راه ما نتلافتوش ورانا، حنا ما كنتلافتوش، حنا العنقره ديالنا درنا على تلافتنا اللور، حنا كنشوفو قدام. سالا داك الكاس افريقيا وداك الشوه ديالو، دوك الجيعانين شافوا كاس افريقيا بحال شافوا ما عرفتش شنو. الله يستر. عارف بنادم بابا ما كيتصرفش في الخير في الفلوس. ما ها حنا دابا كنشوفوا في القدام 2030 مشاريع. ها مسالينش ليكم حنا دابا مقصرين بكم في هاد السوشيال ميديا وكنتفرجوا فيكم يا البؤساء. بؤساء وغتبقاو بؤساء الى يوم البعث. ها شافرين الارض ديال موالي وباغيين ربي يدير لكم بركة في الحديد. الله يا بوك لا جبدتي. عقلتو نهار قلت لكم انا بغيتكم، بغيت ويا ربي يضربوا عليه تماره ويصاوبوا السكة ويخسروا الفلوس، ملي يجيو يخرجوا الحديد يلقاو مو ما صالحش. قلتها ولا ما قلتهاش؟ ها هما قال لك الحديد ما صالحش ومشاو غبروا الراجل. بس زعما ما بقاوش حنا شادين في غار جبيلات. وداك اللي الخبير اللي غبروا ليه الشقف قال لك صفاوها لثلاثة المغاربه. كذبه، كاين والو، تمثيل بحال ديك ولا الاربعة ومساكنه اش كيقولوا ليها هما الزطله ولا ما هو راه ما كاين لا زطله لا جوج. على حنا كنكتبوا في الكراطن المروك، راهم اللي كيكتبوا المروك جامع الكراطن وما عرفتش دير فيهم التبن ولا ما عرفتش دير فيهم، كاتب فيها المروك وبالعربيه ودايرين في العالم ديال اسرائيل. التمثيلية حامضه بزاف. ما علينا، غير الجبيلات غنبقاو نهضروا عليه، والراجل اللي غبرتو غنبقاو نهضروا عليه، الطوابير غنبقاو نهضروا عليها، والمجاعه والعالم السادس ديالكم غنبقاو نهضروا عليه. اما حنا قرابنا عليكم، بقى عندكم فين تشدوا. صافي العالم عاقبين.